يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شحال ندموا لعباد الغافلين قبلك وقبلي، شحال شفت البلدان العامرين والبر الخالي، شحال ضيعت اوقات وشحال صيد ما زال تخلي، يا الغايب في بلاد الناس شحال تعيا ما تجري، بيك وعد القدرة ولا زمان وانت ما تدري، علاش قلبك حزين وعلاش هكذاك الزوالي، ما تدوم الشدة ولا بكيت علم واكتب لي، ما يدوموا الايام ولا يدوم صغرك وصغري، يا حليل ومسكين اللي خاب سعدو في ظهري، يا مسافر نعطيك وصايتي اديها عالبكري، شوف ما يصلح بيك قبل ما تبيع وما تشري، يا النايم جاني خبرك كيما صرالك صرالي، هكذا راد وقدر في جبين سبحان العالي. بهذه الكلمات التي نحتها الفنان القدير دحمان الحراشي في ذاكرة كل مهاجر إلى غربة لقمة العيش في فرنسا، بدأت رحلتي، رحلة على متن قطار الغربة، متجهة إلى عالم لا نريد أن نراه ولا أن نلتفت له، عالم الشيخوخة المنسية. لمدة أسابيع عشت وضحكت وبكيت مع هذه الوجوه المتعبة التي رسم عليها الزمن قسوته. لشبني أي الشيب، الشعر الأبيض باللهجة الجزائرية. باللغة الفرنسية أصبح هذا المصطلح يعني رجالا أفنوا حياتهم في العمل من أجل لقمة العيش وبناء حياة كريمة، لكنهم سجناء ضفتين، هم سجناء بين الجزائر وفرنسا وتونس وفرنسا والمغرب وفرنسا، لا حقوق هناك ولا حياة كريمة هنا. وصلوا فرنسا وربيع شبابهم مرسوم على ملامحهم، قلوبهم تتأرجح بين الحلم والأمل. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شحال ندموا العباد الغافلين قبلك وقبلي. أول محطة لي كانت عند شيباني تعودت على زيارته، الحاج إسماعيل بوسامة، رجل أنيق وفي قمة الطيبة، لكنه يتذكر ما يحلو له ويسمع ما يحب. لم أستطع تصويره إلا مرة واحدة، كان يرفض الكاميرا ويقول لي: أي روح اخطني، انتي شكون؟ يا ديجاج. ومع ذلك لا ينسى أبدا عنوان مبيت العمال الذي عاش فيه عشرات السنين، ولم ينسى سنة وصوله إلى بلاد الغربة 1956. اسمي بوسامة إسماعيل. وخدمت في فرنسا؟ خدمت فيه. قداش من عام؟ جيت لفرنسا الساعة وقيلة، شوفي الرصيد تاعي عنا. يعني عندك بزاف من اللي جيت لفرنسا؟ ايه 56. اوه، يعني عندها بزاف. صح. وحكي لي يعني كيفاش عشت هنا في فرنسا وخدمت؟ كيفاش عشت هنا في فرنسا، الخدمة والعيشة؟ اللي هي الفاميليا مانيش نكون معاها، سمعتي؟ ولاد أختي يحبوا دراهم. رحت حجيت، الله يبارك. داروني عدو، قالوا للحج عنده دراهم باش يروح يحوص للحج، عنده دراهم. قالوا احنا باش نمشيو نكملو. كلمت اختكم جارية كيما انتي هاك، شو حوص
حواس. هي واش ما ناكل والو. لا ما الحاج تاكلش. جبناه. شفت كيف وليت تو ماغر تو ماغر. ما ناكلش، ما عنديش لبيتي. خدمت هنايا. خدمت في الشربات ميتاليك. في الميتاليك. في الشربات لا شاربونت ميتاليك. شاربونت ميتاليك. صح. هنا في ليون. هنا في اليوم. في ليون. وكنت ترجع للجزائر ولا ما ترجعش؟ ترجع. كنت كله نروح ديما. تروح وترجع. كان عندي بزاف مرات حبس. لا شوف او يصب الثلج الحاج. ها شوف الثلج او يصب. شوف الثلج. ثلج او يصب الحاج. شوف شايف الثلج؟ الثلج او يصب الحاج. شوف برد الحال. مازال ما دارولكش. لا وتخلو. جينا نشوفوك هذه وحشناك. يا حماد حمادي كاش حماديكم ويجازيكم بالخير. الثلج او يصب الحال. شوف برد الحال. مازال ما دارولكش. لا وتخلو. جينا نشوفوك هذه وحشناك. يا حماد حمادي كاش حماديكم ويجازيكم بالخير. ورب ان شاء الله يخلصوا حالنا وحالكم. امين. ربي يبقي الستر. امين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث خبرها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. يشوفوا لك الخدمة بتاعهم. صح. واحد إنسان يشوفوا الإنسان إلى دار الخير يلقاو الخير، إلى دار الخير الغير يلقاو الغير. صح. وتعرفي عايشة مشى المكة وحدك. قال لي كان راح الحاج كنت حافظ كتاب الله، كنت حافظ القرآن. كنت حافظ القرآن حفظت. مانيش حافظ. قاري أحزاب برك. الله يبارك. الحق الله يبارك. الحق يعلى ولا يعلى. صح. القرآن صعب الكلمة. قاري حزاب. وش توصي الشباب الجزائريين الحاج؟ وش توصيهم؟ وش توصينا احنا يا الشباب الجزائري؟ وش هي الوصية نتاعك؟ احنا انتوما جزائريون. جزائريين. احنا جزائريون. الناس كل جزائريون. وش هي الوصية نتاعك؟ كان عندك وصية، وش هي الوصية للناس؟ وش توصي الناس؟ فهمتش. وش تقول او تنقد واحد يطلب لك وش تحب تقول للناس؟ الناس وش تحب توصيهم؟ الناس وش تحب توصيهم؟ وش تحب تقول لهم؟ وش نقول لهم؟ على الدنيا هذه اللي انت شفتها. نقول لهم حنوا على بعضاكم وبدوا قلوبكم على بعضاكم وتهلاو في بعضاكم. واحد إلى جاع والآخر ياكل معاه. صح. واحد يلبس قميصة يشري قميصة لأخوه. واحد أمور بزاف. عند الحاج إسماعيل الذي لم يتزوج ولم ينجب أجد دائما ابنة قلبه جميلة جزائرية مولودة في فرنسا من الجيل الأول. جميلة هي الأم تيريز إن صح القول، هي بنت الشيباني وأم المحتاج وتلم شمل المشرد. جميلة قصتها رواية، وفعلا كما قال المثل الفرنسي l'habit ne fait pas le moine، اللباس لا يدل على الراهب، أي أن عامل الخير في الخفاء لا يعرف من مظهره. Oui, c'était... Alors, ma sœur Myriam a une association d'aide à la personne, c'est la PAD. D'accord?
qui envoie depuis 10 ans Linda pour s'occuper de Monsieur Boussama. Et donc, elle le considère comme son grand-père pratiquement. D'accord. Donc, mais c'est Et une donc- association d'aide à la personne. Ah oui, oui. D'accord, Donc, ok. loi 1901. Et leur rôle, c'est d'aider les gens. Elles interviennent dans le domaine du ménage, des portages de repas, D'accord. de la toilette, de l'accompagnement. Donc, tout ce qui touche à la personne. Et Linda travaille avec lui depuis 10 ans. D'accord, ok. Donc, c'est son grand-père. Et elle le considère comme son grand-père en plus. Elle est très proche de lui. Et ma sœur, elle, c'est tout ce qui est voyage, ses petits plaisirs. Parce que ma sœur n'est pas très affectueuse, elle est très financière. Donc, ses petits plaisirs... Mais c'est- elle, c'est-à-dire qu'elle l'aide à partir en Algérie quand il Non, partait. moi. Mais avec pas avec les sous de l'association, c'est Ah, pas puis- trop deniers. مازال الحاج يعلم الله. راك بصحة إن شاء الله ربي يطول في عمرك إن شاء الله خليك لينا بركة. اللور وكليت اليوم شوية جابوا لك من هو اللي جاب لك طعام؟ نقول اليوم واش؟ اليوم اليوم السبت الحاج. السبت 9 février. ها؟ Le 9 février. 9 Oui, le 9 9. février. Oui, 2013. 9 février. 2013. واليوم السبت. اليوم السبت الحاج. إيه. وانتم السكن نتاعكم بعيدة شوية. لا فيلوربان عندكم طوموبيل مال. كاين طوموبيل الحمد لله. ربي بقي الشتاء. الحاج احكي لي قول لي كي دزاير دات الاستقلال كنت هنا ولا كنت في دزاير؟ ها؟ دزاير ها؟ كي دات الاستقلال ها؟ وين كنت؟ النهار هذاك أنا كنت هنا. كنت هنا. كي عيط ديغول. Je vous ai compris. لا نيجيريان لا فرنسي. مول القهوة عنده تلفزيون. قفل التلفزيون. أنا خرجت وهربت. ايه صح. هربت قلت له لا يقتلوني. ايه بداو يقتلوا في يدوها. الجزائريين. راس الشمرة قفلت الباب. يومين انت متخبي يومين ما طلعتش. ما خش. وتسكن معنا واحدة كلوشارة ماخذة واحد العجوز كبيرة كلوشارة عندها طفل معاها واحد قبيلي. وش اسمها؟ مسكتيها هي شد لي لاباس العافية على الدنيا العافية. ورجعت من بعد للجزائر هذاك العام هاي 62. في 62 رجعت. نبعث البراوات ورجعت خلاص زرت. هاي حنا هكا ونهار طلع كلشي. إيه عمي كنت في فرنسا كي كان كيقاسوا العرب في الماء في لا سين. لا لي زيفينمون لا 61 كي لاحوا العرب في لاسين كي طيشوا العرب طيشوهم في لاسين لي زالجيريان كي قتلوهم في 61. سمعت بها هذيك في باري في باري. 61 يا اخي طيشوا لي زالجيريان في لاسين قتلوهم. انت كنت في اليوم؟ الفرنسيس طيشوهم في لاسين. تشفع عليها هذه في 61. وين كنت انت؟ كان في اليوم. اللي راح خلينا ترانكيل. خليني ترانكيل روحوا خليني ترانكيل ويرحم والديكم. هذاك لا بارابول اللي هنا ولا توحشناك؟ داروا لك لا بارابول اللي هنا ولا ما دارولكش؟ سمعت لا بارابول داروها لك ولا ما داروها لكش؟ Ils peuvent lui-même. واش يديروا؟ Ça c'est quand tu veux lui changer d'esprit. واش يديروا؟ بارابول ما دارولكش لا بارابول؟ ما دارولكش. بارابول هذا واش هو؟ تاع التلفزيون باش تشوف الجزائر تلفزيون تلفزيون الحاج تلفزيون تاع البلاد. وين هو؟
تلفزيون يحبون دراهم يسلك. يحبوا يسلك. ils lui ont pas mis la télé. يشوف جبال يشوف جبال La télé. Ils lui mettent pas la télé. Mais c'est dégueulasse, mais il a de l'argent, il a plus de 3000 € sur son compte. Mais la tutrice, elle veut pas apparemment. Il faut. Je sais pas, ils lui ont pas mis la télé, il explique. وانت تحب la télé؟ تحب تلفزيون نديروا لك؟ الحاجة Mais si parce que تحب انا الدين. كي نجي عندك كل يوم. باقي شكرا جابت بيتي شكرا. Ben non, t'habites pas ici à Ramey. ها Non, c'est vrai. أخذني قطار الغربة إلى شخصيات أخرى روت لي في دقائق معاناة سنين، من ضمنهم الحاج عبد العزيز الذي ساعدني كثيرا في التقائي بهؤلاء المسنين الذين يعانون، يساعدهم كثيرا لأنه أصغر سنا منهم ويتكلم باسمهم، هو من أصل تونسي. ويبقى أيضا عمي محمود أبرز الوجوه التي التقيت بها، ابتسامة مشرقة، إنسان في قمة الهدوء والطيبة، حافظ لكتاب الله، لكنه ما زال يعاني بين الضفتين معاناة شديدة. نشوف بكرطانتي ومن بعد قطعت هذيك وقالت المندوب هذاك جيت انا بهذيك الوقت. شوف راه تصور. ودرك العائلة نتاعك انت قدرت تجيب العائلة نتاعك هنا لفرنسا ولا ما جبتهمش؟ ما نجيب ما نقدرش. ما جبتهمش يعني خدمت هنايا وهما ليها. وقتها خرجت لانطريت؟ 97. 97 خرجت لانطريت. ومن 97 انت راك مقسوم بين الجزائر وبين فرنسا. انت منين من الجزائر الحاج؟ منين؟ باتنا. من باتنا. راس العيون. لا راس العيون. ودرك المشكل نتاعك اعطاوك لانطريت نتاعك هنا في فرنسا ولا ما عطاوكش؟ عطاو لي لانطريت نتاعي وعطاو لي هذيك المعاونه هذيك. لاد سوسيال. خرجت لانطريت قالوا لي المراه نتاعك راه ما تسالش لاسيونس. المراه ما تسالش لاسيونس. ايوا. صح. ودركا القانون اذا انت رجعت للجزائر وعشت في الجزائر يقطعوا لك لانطريت. واش ندير الا وليت للجزائر ندي لانطريت تاعي. تدي لانطريت تاعك كامله. ما هو كومبليمون يقلعوها كومبليمون يعاونوا بها. ديروا كومبليمون ما يقلعوها ياخذوا منها. يقلعوها. يعني ما يعطوكمش لانطريت تاعكم كامله. ما يعطوناش هنا. يعطونا لانطريت تاعنا اللي ربح الناس نورمال. حتى في الخدمه. ياخذوا البلاد هذيك المعاونه يقلعوها لنا. علاش؟ يقلعوها من هنا. بالنسبه للكومبليمونتير في القانون اللي ما خدموش بزاف هنا في فرنسا واحد وكل شيء عندهم اعانه سبليمونتير يعطيها للشوابين اللي ما خدموش ياسر. اذا كان مش يروحوا للبلاد واحد مش ينحوا لهم الاعانه هذول خاطر ما عادش مقيمين في فرنسا هم. بصح وممكن كثير من حتى اذا كان ينقلوا الريترات نتاعهم ديفينيتيف سواء تونس ولا الجزائر ولا حاجه ممكن ينقصوا لهم حتى من الريترات نتاعهم الرسمي. القوانين ما ناش عارفينها بالقدار. لا ما ينقصوش. والواحد لازم قبل ما يروح يطلع على برشا حاجات باش ما يعمل الريتور نتاعو ديفينيتيف. و يعني السلطات الجزائرية ولا التونسية ولا المغربية يعني متعاونة معاكم يعني تعاونكم ما تعاونكمش. درك الحاج محمود انت قلت لي عندك مشكل مع الحاجة المرأة مريضة وما قبلوش. قلت له هذاك النهار قالوا لي ما تسالش. ما تسالش. يعني هي ما كانش مشكلة أخرى ما كانش ما تحل المشكلة. خير ان شاء الله. وانت راك يعني دركا مازالك من 76 وانت بين الجزائر وبين فرنسا. رايح جاي يعني. خير ان شاء الله. ودركا واش راك حاب يعني واش راك تتمنى واش حابهم يعاونوك ولا شي يساعدوك هنا ولا في الجزائر؟ رايهم نقولهم وحنا واش. انت حاسس باللي راك خدمت بزاف بصح حقك ما ديتوش.
انا من بكري على بالي تاعي نسلك السميك. لو سميك. اي خلاص. وانت من بكري ملي بديت تخدم وانت حاطين لك للروترات ولا وقتها بديت بداو يحطوا لك؟ انا خدمت هنا بداو لي لاتريفي من 73 105 اورو. ها تريمستر. لو تريمستر. اي صافي ما لحقتش لا كوتيزاسيون. اي ما لحقتش الانتريت تاعكم بلي. الحاج طيفور عبد القادر، احكي لنا وقتها انت جيت لفرنسا ووقتها بديت تخدم. انا جيت 73 في 20 جويي. 20 جويي 73. وكوماسيت نخدم في 25 جويي. وجيت هنا الفوي ملي غابت السكنه راني فيها. يعني من هذاك الوقت انت في الفوي هذا؟ من بعد شتا نزيد. انت وين خدمت هنا في ليون؟ خدمت هنا في ليون، هنا في كرامبولا في صامبو. هنا؟ في صامبو. والعائلة خليتهم ثم؟ لا العائلة قاعدة لي ولا ما قالوا نجيبهم ولا ما حبيتش تجيبهم. ان شاء الله معناها تتنحى العكسيات الكل الموجوده. يعني هما ما شافوش اولادهم يكبروا، ما شافوش احفادهم. الاكثريه نتاع الشوابين اللي جاوا لهنا مثلا بما فيهم انا جيت عمري 18 عام، ملي يتزوج خلى مرته وولاده غاديك ومرته ولدت وما يروح خطره في العام هكذاك حتى لين كبروا الاولاد تزوجوا وجابوا الاولاد وهو مازال قاعد لهنا. دونك ما راهمش كبروا ولا يفرحوا بيهم ولا ما يجي حياه صحيح. تبقينا صعيبه هي. يلزم معناها الواحد يلوج حل باش يولي حر يمشي ويجي كما يحب، يقعد 3 شهور 6 شهور حاجه هكذاك. انتوما يعني دوكا راكم شايفين باللي فرنسا كلات من حقوقكم لانه خدمتوا بزاف وسنين وما كنتش ماخذين حقوقكم كامله. من كبرنا رانا ندعي بلدنا. انا ديجا راني في اسمها سبيطار كيما الدار تاعنا. المشكلة اللي الشوابين الكل هنا واحد كل شيء لا يعرفوا يقراوا ولا يعرفوا يكتبوا. ساعات كي تجيهم برية ولا حاجة يبدا يشد البرية هذاك وهو مروح بها ولا يزفر ويمشي وحتى يعطاها الواحد يقراها له. المشكلة اللي ساعات تجيه كونفوكاسيون ما يفهمهاش، ما يعرفش الكونفوكاسيون اللي هي جاته كونفوكاسيون ولا ما يعطيهاش قيمة ولا حاجة حتى لين الواحد يتورط في الحكاية هذه. لذا تويك الأكثرية كي يجيو مروحين واحد وكل شيء يخليو ديما واحد اللي يتلهلهم بالبوطولاتر ولا شيء باش ما الأمور نتاعهم ما تتعكرش. ما كانش جمعيات هنا في فرنسا يعني يهتموا بهذا الموضوع الآن؟ احنا عملنا لهنا جمعية كانت هنا في الفويي لزميل الديوان بما فيهم سي مرزوقي معايا، وكانت عندنا الريسبونسابل القديمة أني سكريبزاك يعرفوها الجماعة الكل، كانت مهتمة ياسر بالحكاية نتاع الشوابين وهذا كل شيء، كانت فريمون مهتمة بها. وعملنا جمعية هذه من جملة عطاونا بيرو لهنا وعطاونا القاهرة وحبينا نعمل فيها كلوب انترنت باش للشوابين وللفاميزوليه هذوك واحد كل شيء باش يحبوا يشوفوا خدمه وحتى لي جون باش يشوفوا خدمه ولا يشوفوا السيتياسيون تاعهم في اللوكاسيون فاميليار ولا حاجه يلقاو منهم. بويق عطانا 5 اورديناتور. دركا واش راكم يعني الحل دركا واش راكم مستنيين يعني؟ تفضل يا الحاج. واحد الحل كانوا يهضروا في البلاد باللي الحكومات اللي شتها الدراهم باغ اكزومبل الخمسيله
باللي كل يموت واحد ولا خاطر هضروا هنا في فرنسا في الجوامع وكاع باللي كيفاش الناس راهم يدوا الموتى تاعهم وانتم الموتى تاع الجزائر قاعدين. سمعت القول يوم كيما سمعت قالوا باللي الحكومه كيفاش تضرب ملايير زعما با يليقوا بهاد الناس اللي يموتوا ما عندهمش وكاع. بصح ولا ما زالت قاعده هضر يعني ربي. يعني انت سمعت باللي السلطات الجزائريه سمعت ايوا باللي فيها 6 دراهم ودارت بصح يعلم ربي لا بصح ولا ماشي بصح. نتمناو يعني انه عندها بزاف راه بايت عام هذه ولا باللي هضروا الله يجيبهم باركور هذاك من غير غلط من غير كتاب من غير حتى حاجه. البنات المهم تقول في رمضان باش تصلي بينا هنا لازم. مالا الحاج محمود حافظ 60 حزب. حاج محمود حافظ 60 حزب وما شاء الله يجيبهم باركور هذاك من غير غلط من غير كتاب من غير حتى حاجه. الناس اللي كيشوف يحسبوا شواش يقولوا ولاد من نديرها مش كفار واش كفار يا اخي يفهموا باش ما خرجوا. هي كانت الله دارهم كان سمي الدار جاب الطلب دار له الرتبه تاعو بعد خرج فينا حتى خرجنا كل. الله يبارك. الحمد لله. والطالب هذا اللي جابوه قال لي بويا عليه قال لي ما قرا ما والو. حافظ اللقب العالمين حافظوه ثاني رسميا منا يمل لك اللوحه ومنا راه ينسخ النسخه. الله يبارك. يعني تعجب ما شاء الله. ما شاء الله. الناس راحوا. الحاج محمود حبيتك تقول كلمه يعني للشباب دركا واش توصينا احنا كشباب؟ يا واش نوصي به في الوقت يعني عندي طفل انا نوصيه منه هو يروح عندنا. والله واش توصينا احنا دركا الشباب الجيل الجديد هذا يعني. ان شاء الله ربي يكون الخير ان شاء الله وربي يصلحهم ويعاونهم يعني الانسان هذا كي ما يخدمش اليوم ما كيف يخدم. صح. كي ما يخدمش الخير في هذا اليوم ما رايح يجي الجيل هذا الوقت هذه درك انت هو تقول له انت تقول شيء انت واش تعرف؟ انت واش قريت واش عنده الحق. احنا ما قريناش الحق. ما قريناش الحق في المدرسه وما قريناش في اسمه وما قريناش في هذيك. ما قريتوش بصح عندكم الحكمه. عندكم الحكمه. الحكمه من عند الله. الحمد لله زايدة بنتي زايدة الحمد لله. يعني توصينا بالخير يعني بالناس. ان شاء الله ان شاء الله ما عندنا مقابل. ان شاء الله كل الامه ان شاء الله المسلمه وهذا هو. ربي يسهل ان شاء الله وبارك الله فيك الحاج محمود. ربي يجزيك بخير ان شاء الله ونتلاقاو معك في ساعه الخير ان شاء الله ان شاء الله. وتستمر رحلتي الى محطه اسمها لا شوربه دو كور أي شوربه القلب. وراء هذه المحطه ألتقي مرة أخرى بجميلة التي أسست هذا العمل الخيري من سنين. لمدة أشهر كل سنة جميلة مع كل مسؤولياتها العائلية تجد الوقت والقلب كي تحضر شوربة للشبان والحراقة والمشرد الجائع كل يوم جمعة. التقيت هناك الحاج زين، اسم على مسمى، من تلمسان، أتى في الستينات وما زال إلى يومنا لم يجد لا راحة البدن ولا راحة البال. الحاج عبد السلام حبيتك تقول لي وقتا جيت لفرنسا وين عام يعني واش خدمت ولا الطريق تاعك بديت وقتها؟ فرنسا جيت 63 هاي يعني قريب 50 سنة. استقلينا بعام خدمت على 15 يوم بالشومور وجيت لهنا لفرنسا. انت قلت لي من تلمسان من منطقة تلمسان. لا انا لا تحوست من بني عابد. الله يبارك. الاصل ديالي من بني عابد. نعم. والبيرو ديالنا من دروما. الله يبارك. مازال للان جابوا النكاوي من دروما. الله يبارك. وجيت ديريكتومون ليون ولا كنت في بلاصه اخرى في فرنسا؟ لا خدمت بزاف انا. خدمت هنا في ليون، خدمت في باريس، خدمت في كرونو، خدمت عام في كرونو، خدمت عام في باريس، وخدمت هنا 15 عام وروحت ديفينيتيف. عاودت رجعت للجزائر. روحت عبيت حلوطو وروحت كرهوني ابن عمك
المطار منا والبوليس منا في وقت بومدين في الجزائر. ترفد واحد فاميلتك يكرهوا لك الحياة. بعد عامين وكنت أنا قلايلي، أنا أخدم القلاب. نهار يكرهوا لي الحياة ديالي واللي جيت عاود ترجع. وكانوا يعطيونا 3 موا في لافيش دي باي. تفوت هذيك 3 موا ما توليش ليها في راسك. ويعني كي خدمت هنا في فرنسا وين عام خذيت لانتريت تاعك؟ أنا 91 طيحت مريض برجلي. شوف رجلي هذا نقوم فيه هذا. رجلي ديما نقوم. الله يعافيك إن شاء الله. يا إلهي. كذا خاطر الدم ما يفسر كيليش. عندك مشكل في العرق؟ واه أيا 91 كان صباح رجلي مقوفلي. كنا نخدم برود وشيمي. عندي 12 عام تالية خدمها في شاسو برود وشيمي. الو نهار اللي عقبت ليسبيرتيز خرجوني انفالي. نورمالمون يعني قصيدة انفاليديتي ما حبوش دي بيرسونال. واحد ما يقراش وما يفهمش غالب عليا. الشيء اللي كتب لي هذاك المفروض يحسبوا لك اكسيدون ترافاي ماشي انفاليديتي. المفروض هي اكسيدون نورمالمون قصيدة دي ترافاي. نورمالمون انا مرضت في الخدمة. بس خرجوني انفالي بنية بقيت تماني 91 خرجت من 91 ل 95 دخلت لانتريت. ودركا من 95 يعني ل 95 وانت بين فرنسا والجزائر. انا دائما نمشي ونجي ندي الدواء. نجمع هنا شهر ولا شهرين كي يطلقني الطبيب نروح. تروح يعني انت واش راك واش كنت تتمنى؟ انا عندي في كارتولوجيك الطبيب ديالي تما. جيج ناس سبيطار مينيتير الطبيب ديالي تما. غما تما يبعثوا لي هنا ومن يعاود يبعثوا لي. يعني دركا انت واش كنت تتمنى؟ يعني كنت زاير تهلط في لاسيغونس تاعك مالادي ويعني قاموا بك راك قعدت في الجزائر ما ترجعش هنا مالا لهنا. كون لقيت لو كان لقيت المايه الله غالب المايه ما كانش. دوك حنا هذه كانت عندنا بكري. ما انت هنا تخدم ولادك الصواني واللي هي قراطوي. دوك نحن هذاك جاك فوزي هذاك. هذوك حنا ما عندناش ليه. هو انا نهار الاربعاء مشيت للطبيب والطبيب عاود مشيت لاسورانس عاد عطاتني كيسمو باش نخليها في الفارماسيان اللي يعاود يحكموا الفارماسيان باش يعطيوني لاسيغونس. وبصح حكيت لي وما يمدلكش اكثر. انت حكيت لي قلت لي باللي الحاجه زوجتك مرتك يعني مريضه وقالوا لك في الجزائر ما عندهاش حق في لاسيغونس. ما قبلوكش لاسيغونس. قاعد انت ايميغري. دائما ميغري خاطر ميغري احنا ديما متفاهمين. ميغري عندهم الدراهم بالعربيه عندهم الدراهم. انا وكان نقول لك انا يا بلادي يعني واش مليون في الشهر نتاع الدواء ديالها تاع الحاجه. مليون في الشهر. دوك الحاجه في الجزائر واش قالوا لك بالضبط؟ يعني كي بور لاسيغونس قالوا لك انت ميغري ما نعطوكش لاسيغونس ليها. انا عندي الدراري داروا لا دوسي. هذاك الدوسي مشى حتى للجزائر. الجزائر عاود ردوا له قالوا له بو الراجل ديالك راه يخدم ميغري الا تحب نعطيوك لاسورانس دير تقبل الطلاق. يعني لازم تطلقها باش يعطيوها عاد لاسورانس. لا اله الا الله. شوف العرب كيفاش. لا حول ولا قوه. والحمد لله راني الكتاب ديالي الحمد لله ناكلوا انا وهما وعايشين حتى يفرج الله. الحاجة أنا حبيتك تقول الكلمة للشباب الجيل الجديد هذا بواش توصين؟ إذا وصيتنا كلمة وش تحب تقول الجيل الجديد هذا تاع الشباب؟ تاع الولاد هذا ديال الجيل الجديد الجزائري. واش من الولاد لو كان جابر يحط الطريق ما يبقى حتى واحد.
في البلاد. ولكن مدبرين رواحهم بالقانون، الاولاد مدبرين رواحهم. الشعب هذا ما يخدموش. ما يخدموش، انا نقول لك. يعني توصيهم انا دورت منافر 100,000 والله ما كاين. ما يخدملاكش. يروح يلقط غلال وما يجيش يخدم. ما يحبوش يخدموا، ما خدموش. ان شاء الله. بارك الله فيك الحاج، ربي يجازيك ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. الحمد لله. الحمد لله ما لقينا غير ما عندنا سلاح. جزائرية مولودة في فرنسا من الجيل الأول. جميلة هي الأم تيريز إن صح القول. هي بنت الشيباني وأم المحتاج وتلم شمل المشرد. جميلة قصتها رواية، وفعلا كما قال المثل الفرنسي: l'habit ne fait pas le moine. اللباس لا يدل على الراهب، أي أن عامل الخير في الخفاء لا يعرف من مظهره. La Tunisie. Bah, la Sherbat ce soir, comment s'est passé ce soir, Jamila? Eh ben, t'as eu l'occasion de voir. C'est très sympa. T'as l'habitude de faire la Sherbat de quand à quand? De septembre jusqu'à fin mars, voire même fin avril, tout dépend du temps et de l'ambiance et surtout de la demande. Ce n'est pas trop une question de fin, c'est tout simplement un lieu de convivialité. Hein, donc, c'est l'occasion de se réunir, de discuter, de s'engueuler même des fois, parce qu'on n'a pas tous les mêmes idées finalement. Mais ça reste toujours un très beau moment. Ouais, ils ont besoin de ce moment-là en fait. Tout à fait. Et ils n'ont pas trop l'habitude en plus d'avoir une femme qui est assez culottée, qui leur parle de tout et qui n'a surtout pas de sujet tabou. Là en fait, pour cette shorba, en fait, qu'est-ce que tu penses que ça a amené de plus dans leur quotidien? Ils savent finalement qu'on pense à eux, qu'on a des projets pour eux. Et ce qui me touche le plus, c'est justement les fameuses retraites, leur isolement dans les différents foyers alors qu'ils ont construit pratiquement la France, qu'ils ne se reconnaissent ni en France ni en Algérie. C'est les laissés pour compte de la société française et les laissés pour compte de l'Algérie. Ils sont abandonnés de partout en fait. Ils sont abandonnés, donc ils ont besoin finalement d'une petite famille. À moi toute seule, j'arrive à la faire. Je suis leur fille, leur copine, leur amie, leur confidente des fois. Ils me parlent de tout. Ils n'ont vraiment rien à me cacher. Ils n'attendent de moi qu'un petit peu d'aide. Ce n'est pas de l'aide, c'est pas une aide financière qu'ils demandent. C'est simplement qu'on leur prête attention, qu'on s'intéresse à eux. Ça. Comment va M. Boussama? On a rendu visite à l'hôpital. Alors M. Boussama, j'ai appris donc qu'il avait pris une infection. Aïe, aïe, aïe. Donc il a été passé quelques jours dans une maison de repos et il a réintégré donc l'hôpital. Mais pour l'instant, il semblerait que ça aille bien. Ça va mieux? Oui. C'était quoi le problème de M. Boussama au niveau de l'assurance? Monsieur Boussama, donc, c'est une personne qui est plus qu'isolée, aucune famille en France, aucune famille en Algérie, seul, vivant donc dans un foyer Aralis de Villeurbanne. Il est sous tutelle et curatelle, une éducatrice donc qui veille sur lui depuis pratiquement 10 ans. Le problème de M. Boussama, c'est qu'il a toujours demandé à cette éducatrice que si un jour il devait mourir, c'était de rentrer dans son pays, c'est-à-dire l'Algérie et plus spécialement son village, Ain el-Baïba. Ses ressources, on va dire 400 € par mois, très peu de moyens, seul. Mais il a eu recours à une association qui est gérée d'ailleurs par ma sœur. C'est une association d'aide à la personne qui envoie donc des personnes pour s'occuper de M. Boussama, lui faire à manger, le laver, lui faire le ménage, les courses et surtout lui tenir compagnie. C'est la raison pour laquelle elle lui a d'ailleurs toujours envoyé depuis 10 ans. Quelqu'un pour l'aider. Pour l'aider et surtout une personne d'origine maghrébine afin qu'il puisse parler avec elle. Très souvent, les Chibani vivent dans des foyers entre eux.
avec du personnel qui ne parle pas toujours l'arabe. Donc il y a vraiment un deuxième isolement. Donc l'aide à la personne, ça leur permet tout simplement de pouvoir parler, d'exister. Et moi j'aimerais savoir en fait, dernière chose, c'est quoi qui te pousse en fait à aller vers ces personnes-là âgées, isolées, au final, et sans rien en contrepartie, parce que moi j'ai vu ton travail et puis tu n'attends vraiment rien, hein, mais c'est quoi au final qui te pousse à faire ça? Je les aime tout simplement. Je travaille pour la communauté. Je rêve qu'on soit tous main dans la main. Les Chibani, j'y tiens. Dans chaque Chibani, j'ai l'impression de revoir mon père. Ouais. Ce que je n'ai pas fait pour mon père, parce que j'étais jeune, je le fais pour les autres. Et ça me fait plaisir. J'ai l'impression d'être leur fille. J'aime les câliner, j'aime les bisouiller. Ils me le rendent bien. Un jour, il y en a un qui m'a dit, tu sais, Jamila, Nawarté Denitek. J'ai trouvé ces paroles, mais ils m'ont donné la chair de poule. C'était magnifique, je ne pouvais pas attendre plus beau compliment. Quand Zine, que tu as vu tout à l'heure, m'appelle toujours Zina, et je trouve qu'il porte très bien son prénom. Il est beau, gentil, il me parle de son épouse, donc à qui j'ai envoyé, parce que c'est un fan de foulard. Il m'avait dit que je portais toujours les plus beaux foulards. L'année dernière, je lui ai dit, je crois que je sais pas ce que je... Pour lui, c'était important que je puisse envoyer à sa femme un foulard comme moi je portais en France, alors que sa dame est handicapée. Donc, ouais, le Hajj il est très gentil. Voilà. Et je lui souhaite donc une longue vie à sa femme. نورتي دنتك جميلة. Ah oui, نورت دنتك. تذكرت في أرشيفي مقاطع مع الشيبانية الذين التقيت بهم في باريس ومارسيليا خلال تغطيتي لحملة الانتخابات الجزائرية السابقة، والمرارة التي لمستها في كلماتهم الحزينة. هذا الوادي من الكلمات والحزن واليأس والأسى من بلدهم الجزائر. فسحبت هذا الأرشيف ووضعته في محطة من محطاتي على متن هذا القطار. J'ai toujours voté, j'ai fait prison. J'avais pas 18 ans. J'étais torturé. Je suis revenu en France, ça fait 46 ans. J'ai travaillé avec ma soeur que j'y gagne ma vie. Je touche rien de mon pays. Et j'ai mon pays. J'ai défendu mon pays. Non, parce qu'ils promenaient, une fois qu'ils sont là, on ne les voit plus, on ne les connaît plus, il ne connaît personne. Soit la douane, soit on va aller chercher, on va aller oublier d'Algérie. L'Algérie, il fait ce qu'il veut de nous. Et tu vas aller au bout du monde, le billet à 2 pas de la maison, où il est plus cher d'aller jusqu'au bout du monde. Et qu'est-ce que vous espérez? J'espère, c'est ce que j'espère. J'espère la démocratie. Les autres qui sont déjà au pouvoir pendant 50 ans, ils ont bouffé l'Algérie, il faut qu'ils se taisent. Ils vont laisser leur place aux jeunesses. Moi, je ne cherche rien. Je ne cherche rien. Je ne demande rien. Mais je cherche à mes enfants, à mes voisins, à les Algériennes qui sont comme moi. Tu comprends? Moi, je n'attends rien. Si on parle le même langage. On parle de millions. Et plus les avantages, on gagne, on va faire la restauration, on va faire ça. والعيشة غالية بزاف. لا مش على كي كاف حنا لهنايا. Je suis aussi le responsable de la Fédération de France. On n'a pas combattu pour ça. On a combattu pour la liberté, pour la justice. تروح للجستيس نتاعهم لهيه. صح صح صح. الله يبارك فيك. ما كانش با جوستيس. لا با جوستيس. ما تفوتيش الحاج. ما تفوتيش. ما تفوتيش مالا. لا ما نفوتيش. وعلاش؟ باسكو جو فيو جو بو با يالي جوسك لابا. حتى سيدي كان جاوك البوط ما تفوتيش. ما يفوتيش. علاش البوطي؟ سي با اون ليبرتي. يا با جوستيس. اي وي. با جوستيس علاش يفوتي؟ يفوتي على الجيوب. Avoir la justice et bien être des Algériens. Et totalement. Allez voter, voter dans le web. يديروا كيما يحبوا. ويبقى السؤال مطروح: من المسؤول عن هذه الأرواح التائهة التي بذلت وكدت سنوات طويلة
كي تجد راحة يستحقها كل من هرم. من يتحمل الذنب؟ فرنسا أم بلادهم؟ أم عائلاتهم وأولادهم؟ أم كلهم قد تقاسموا هذه الجريمة في حق الشيخوخة؟ في آخر المطاف كنت أظن أن معاناة الشيبانية ستكون آخر محطة لي في رحلة الغربة، لكنني مخطئة. ما زلت أكتشف محطات أخرى في هذا الطريق وعلى متن هذا القطار، فقد صدق من قال: يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شحال ندموا العباد الغافلين قبلك وقبلي. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شحال ندموا العباد الغافلين قبلك وقبلي. يا مسافر نعطيك وصايتي تديها عالبكري، شوف ما يصلح بيك قبل ما تبيع وما تشري. يا نايم جاني خبرك كيما صرالك صرالي، هكذا رادو قدر في الجبين سبحان العالي. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شحال ندموا العباد الغافلين قبلك وقبلي.